السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين، تبارك الله عليكم أينما كنتم. حيث الإخوان ديالي اليوم في المعاصرة ديال الزيتون. هذا هو الزيتون كيعمل 12 ديال الدراهم، 1200 فرنك، 12 ديال الدراهم، وكيعطي ما بين 14 15 حتى 16. الإخوان هانتوما كما كتشوفوا مع الشمس، هذا الزيتون الاخوان. روبيو واحد لي، الله يرحم الوالدين، واحد لي. هانتوما الاخوان هذا هو الموطع فاش كيتخوى الزيتون عفوا، وكيطلع ديك السمطه. هنا كيطلع بهاد السمطه. دابا راه عاد باش يبدلوا الزيتون بواحد اخر باش يوقفوه، ولكن غيخووه دابا ان شاء الله. كما كتشوفوا معايا هنا تيخويو، كتعمرها الجبنة هادي، بعد كيبدا طالع في السمطه بحال هكا. هانتوما الاخوان غير باش تعرفوا معايا، كيطلع في هاد السمطه وتيدوز من الماء. هذا هو الماء، كيدوز من الماء باش كيتغسل مزيان. وهذا الماء الاخوان راه بارد، ماشي الماء سخون. Normalement هو خصو الماء بارد باش حتى الزيت كتجي زوينة وكيجي couleur زوين وما كيجيش داكشي. هانتوما الاخوان هذا كيطيح الزيتون. انا كنعطيكم داكشي détail. هنا كتحت الزيتون، من بعد كيطلع بهذا الثوب، هذا كيطلع بهذا الثوب الاخوان. هانتوما كما كتشوفوا معايا ها هو. من بعد كيمشي لهذا الموطع هذا، لهاد البلاصة هادي هنا باش كيتخدم. هانتوما الاخوان، هانتوما المرحيين ديالي. ها احسن حاجة هو الطحن بالماء بارد. هانتوما الاخوان حتى اللي كيعرف هذا الشيء هذا ها هو، كتعرف درجة الحرارة. هانتوما الاخوان من بعد هذه المرحلة هذه ها فين تيدوز المرضيين ديالي. ها هو كيدخل هذه الآلة هذه هنا باش يتعصر الزيت، هنا باش يخرج الزيت بهاد الآلة هادي. من بعد كيجي مالك الثوم راه هو، ومن بعد كيجي لهنا وهادي هي الزيت. هانتوما الإخوان وبصحة وراحة ومرحبا بالجميع. إخوان هاد الماكينة هادي ديال عبد الغني الدراز، عبد الغني الدراز اللي كاينه سوق الحاج. كتوصل سوق الحاج جناح الطيارة فين كانت الديوانه دارك الملكي، كتفوت واحد شوية واحد 2 كيلومتر هكا كتبقى على يدك ديال اليمين عبد الغني الدراز. ماشي حيت كندير ليه الاشارة ولا صاحبي ولا، ولكن اقسم بالله العظيم اقول الحق ولا غير الا الحق. انسان طيب بمعنى الكلمة، انسان فيه المعقول. اخوان باش تعرفوا عبد الغني الدراز قاصح شي شوية ولكن معقول. الانسان اللي كيكون قاصح وكيكون معقول كيكون راجل. انا كنشجعو على هذا الشيء هذا، كنشجعو. انا راه كنتعامل معاه واحد المدة ديال 7 سنين ولا 8 سنين، والله ثم والله ثم والله عمري ما جبرت عليه التليفون، وكنشكرو بزاف. وشكرا لكم جميعا ومرحبا بكم الاخوان.